Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alors comme je vous ai promis, on va faire dans ces vidéos tout un dossier de conjugaison qui inclut tous les temps et tous les modes qui sont quasiment employés au cycle secondaire. راح نشوفوا les temps les plus fréquents في الcycle secondaire ولا في الcycle moyen ولا المهم هذو هما les temps les plus fréquents في la langue française. Bon, راح نشوفوا حنايا انا في هذه لا فيديو لا بروميير بارتي تاع لا فيديو راح نوريلكم quelques astuces qui vous aident à extraire le radical du verbe pour obtenir un temps. راح نبداو حنايا بلو présent de l'indicatif. Le présent de l'indicatif comme on connaît c'est un temps de base il est essentiellement la base. لازم il faut l'apprendre. هذا هو la base تاعكم. Pour soit que ce soit à l'oral ou là à l'écrit. Si tu veux apprendre à parler couramment le français, tu dois apprendre le présent de l'indicatif. Ou là, par exemple, l'écrit, لازم لك le présent de l'indicatif. تقدر t'employer في الفيتور, في البريزون, في الباسي. هذا c'est un temps polyvalent. c'est un passe-partout. نقدر نحكي في الفيتور وانا نهضر بالبريزون ولا نقدر في الباسي. خلاص راكم فهمتوا لي القضيه. والحاجه المهمه ثاني c'est que on peut extraire le radical des autres temps du présent. راح نوريلكم هنايا راح شوفوا معايا حتى لا dernière فيديو تاعنا باش تشوفوا لي طون تاعنا. حنا كيما تشوفوا prochainement راح نديروا l'imparfait, le présent de l'indicatif, le conditionnel, le futur simple, le subjonctif, l'impératif, l'infinitif. on va toucher de tout. راح هنا نوريلكم برك هادو لي طون اللي نقدروا نجبدوا ولا نعطيكم عفسات هكذا اللي تقدروا تجبدوا منهم لو راديكال. عندنا باغ اكزومبل l'imparfait راح نكونجيغيو لو فيرب تاعنا في le présent de l'indicatif avec nous. ومن بعد راح نحيو لا تيرمينيزون تاع لو présent ونغارديو لو راديكال تاعنا ونزيدو له لا تيرمينيزون تاع l'imparfait. سي كلير. نروحو دوكا الفيتور سامبل. futur simple راح نهزو le verbe à l'infinitif وراح نزيدو له la terminaison de futur. هنا نقدروا نقولوا بلي il y a quelques verbes sur lesquels on peut pas appliquer هذه la règle. كيما le verbe aller نقولوا gérer ما نقولوش allerai. par exemple كيما le verbe savoir نقولوا je saurai. كاين دي فيرب وين لازم نتوما تكونوا تعرفوهم مليح وانا راني نحطهم لكم على الاخر في طابلو دو كونجوغيزون كتبتو بيدي على ما. j'ai essayé de rassembler tous les verbes qui marquent la particularité ou la difficulté surtout à l'égard de surtout مع les élèves اللي ما عندهمش اللي شويه فابل. bon راح دوكا نشوفوا لو كونديسيونيل راح نهزوا لو فيرب تاعنا conjugué في الفيتور simple وراح نزيدلو لا terminaison تاع l'imparfait ولا راح نهزو كاريمون لو فيرب في l'infinitif ونزيدولو لا terminaison de l'imparfait. c'est clair. راح دوكا نروحو لو subjonctif. راح نهضروا على لو subjonctif هذا. راح نهزو نكونجيغيو لو فيرب تاعنا avec il avec s ولا elle avec s. راح سوبريمي لا تيرمينيزون تاعي ونهز الراديكال تاعي. الوغ هنا راح نهز الراديكال نحي لا تيرمينيزون تاع لو بريزون وندير لو كو باسكو لازم يمشي معاه لو كو جو برين ومن بعد نزيد لا تيرمينيزون تاع لو سوبجونكتيف اللي راني حطيتها راح نحطها بروشينمون في الدروس الجايه باسكو هذه راهي بلا سيري. راح نشوف دوكا لامبيراتيف. l'impératif هذا كما تعرفوا il se conjugue avec tu, vous ou nous فقط. هذا باش يعبرنا على الامر كي نحبوا نعطيو كونساي ولا امر ولا راح نستعملوا l'impératif. هو il se conjugue avec 3 personnes tu ou vous ou nous وكما تعرفوا ما يكونوش هذو لي برونون. نقولوا mange ton tes glaces par exemple, mange ton pain. ما نقولوش tu manges ton pain بصح انا نقصد عليه هو راني نهضر معاه لازم مخاطب
كي شغل راني نخاطب في واحد، نخاطب في tu، نخاطب في الفو، ونخاطب في النو، مي هذو ما مش حاضرين، ما نديروهمش. رايحين دوكا نشوفوا لو باسي سامبل يعني بور راكونتي دي زاكسيون باسي. رايحين نشوفوا هنايا لامبارفي يعني بور راكونتي، لو فيتور سامبل يعني هو الحاضر يعني اون راكونت دي شوز فيتور. كونديسيونيل بون هنايا لو كونديسيونيل كي نكونوا ماناش متاكدين من هذيك الحاجه ولا كي يكون ان فيتور دون لو باسي. راح نشوفوا كلش اون ديتاي، وهذا ثاني كي نكونوا ماناش سور من رواحنا. ان شاء الله تكونوا فهمتوني، ولكن تبعوا لي فيديو الجايين راح نشوفوا اون ديتاي هذو لي طون. Alors, on va voir dans cette première partie le présent de l'indicatif. دائما كي نشوفوا l'indicatif c'est un temps de certitude، يعني on est sûr que l'action هذه كاينه منها وراح تصرا et tout. c'est pourquoi نلقاوه toujours في les textes informatifs ou explicatifs، ونلقاوه partout يعني il est omniprésent في les textes كامل. bon راح نشوفوا l'importance تاعو. le présent de l'indicatif il est le plus important في لي طون كامل، و لو بلوز امبورطون مود. علاش؟ باسكو علاش فلورال نستعملوه لومبلوا كورامون يعني في الفلورال اون لومبلوا يعني مليح ثاني في ليكري صافي. لازم هنا لازم تكونوا تعرفوه. راح نشوفوا حنا لا فورم تاعو. راح نعرفوا باللي كاين دو جروب هادو ساهل فيهم لا كونجوغيزون تاع لو بريزون دو لانديكاتيف، مي هذا لو جروب الي تري تري كومبلكس يعني فيه بزاف الراديكال تاع الفيرب اللي شونج بوكو اي تو. صافي هنا لازم تكونوا تعرفوهم. وانا ثانيا وجدت لكم توت ان ترافاي يعني جي سي دو راسامبلي تو لي فيرب ايزويل المستعملين يعني ولا لي بلو فريكون في البريزون دو لانديكاتيف ولا في الحياه اليوميه تاعنا. راح تشوفوهم اون ديتاي. بون راح نشوفوا لا تيرمينيزون تاع جروب 1. كما تعرفوا جروب 1 دائما هو اللي يخلص ب ار sauf le verbe aller هذا في التروازيام جروب. alors es on ez on كيما جو مانج. عندنا لو جروب 2 عندنا es it ils sont is يعني ent. عندنا كيما جو فيني. لو troisième groupe عندنا comme vous savez nous avons des verbes qui sont en DRE يعني la fin تاعهم DRE كيما je prends ولا je comprends ولا DS هذا نهضروا على لا بروميير بارتي. عندنا لو فيرب ماتر. لو فيرب ماتر كيما دائما ماتر سو ماتر او ماتر هذو اللي خلصوا بتي تي ار او فيهم تي اس تي. عندنا كيما لو فيرب فوار عندنا اس تي. عندنا كيما لو فيرب بوفوار عندنا اكس تي. يعني هنايا توجور وهذه لا بارتي هذه هما كيما على بالكم مع نو راهم يتبدلوا مع الى راهم يتبدلوا، لهذا لازم تكونوا تعرفوهم مليح. راح نشوفوا دركا لي فالور. لا فالور هي القيمه. علاش استعملنا هذا لو طون؟ بوركوا امبلواتون سو مود ولا سو طون جوستيفيي لومبلوا دو سو طون. سي بور سا لازم تكونوا تعرفوا هذو لي فالور وتحفظوهم مليح. راح نشوفوا هنايا لابيتود. راح نشوفوا لابيتود وهي التعود. كي تكون اكسيون يعني كي سو ريبيت توجور تولي نقولوا لها لابيتود. نلقاو كوتيديانمون شاك جور شاك موا يعني هذه هي التعود. نروحوا نشوفوا لا سيمولتانيتي. هنا لازم يكونوا عندكم دو فيرب في لا فراز يمشوا بالتزامن يعني بالتوازي. هذو لي زاكسيون سو ديرول اون باراليل. راح نستعملوا نلقاو لا بارتي الاولى لا بارتي الثانيه. نقول لك باغ اكزومبل موا جو ديكت توا تو ايكري يعني انا نملي انت تكتب. هنا سوا يكون بين يفرق بيناتهم دي فوا نلقاو كيما الوغ كو ولا بوندون كو. نقدروا نلقاو باغ اكزومبل او ميم طون اون باراليل. نقدروا نلقاو هذو يعني يعبرونا باللي باغ اكزومبل نقول لكم moi je travaille alors que toi tu joues. بينما انت يعني بالعكس انت راك
صافي نلقاو سوا لوبوزيسيون سوا هذا لو طون سوا نديرو هذه يعني باش تفرق بين هذو الزوج تاع لي زاكسيون ونقولوا لها التزامن، خاطر لي زاكسيون هذو يصراو في نفس الوقت. عندنا لو بريزون اتمبورال ولا لا فيريتي جينيرال، هما في الحقيقه يتشابهوا، هما بريسك في لا ميم كاتيجوري، بصح كاينه واحد لا نيونس هكذا بيناتهم، هو انه لا فيريتي جينيرال نمدو برك حقائق عامه، يعني نهضروا نقولوا باغ اكزومبل لي زالجيريان سون نيرفو، ولا نقول لكم لي جون دو سهرا سون اكيون، ولا هنا كيشغل نقول لكم الناس تاع الصحراء يعني يستقبلوا الناس، وكيشغل ماهيش حقيقه علميه ولكن حقيقه عامه. بصح هنا نستعملوا لو بريزون اتمبورال lorsqu'il s'agit de la science, lorsqu'il s'agit par exemple des mathématiques ولا المهم حوايج تاع العلم، هنا نستعملوا نقولوا لهم لو بريزون اتمبورال. باسكو علاش اتمبورال؟ هنا ما يهمناش لو طون ولكن يهمنا العلم، المعلومات اللي يعطيوهم لنا. بون صافي هما كيف ولكن كيما راني درت لكم الفرق بيناتهم. عندنا دوكا لا ديسكريبسيون. لا ديسكريبسيون هي الوصف، نلقاو ادجيكتيف اتر باغ اكزومبل مع يعني بغيت برك باش نعاونكم بهذو لي زانديس، تلقاو اتر مع ادجيكتيف، هنا تقدروا تلقاو اتر مع ديفينيسيون، اتر مع معلومه، صافي هنايا فيريتي جينيرال. ولكن هنا نلقاو اتر مع ادجيكتيف، هنا رانا نوصفوا نقول لكم لا جورني اي بيل، ولا لا طابل لا طابل اي اون بوا، صافي هنا كي جو راني نعطي لكم الوصف. عندنا لو بريزون دو ناراسيون هو السرد، هنا رانا نحكي قصه ولا نحكي على روحي، البارح جاونا ضياف ولا نبدا نحكي لك، هنا نستعمل لو بريزون دو ناراسيون. ولكن نهار نحكي لك دي زيفينمون هيستوريك، احداث تاريخيه، يولي هذا لا ناراسيون تولي هيستوريك، نولي نسميوه لو بريزون هيستوريك. نلقاو فيه لي بيرسوناج هيستوريك، نلقاو فيه دي ليو هيستوريك، نلقاو فيه دي دات هيستوريك، يعني نلقاو فيه التواريخ، نلقاو فيه شخصيات تاريخيه، الامير عبد القادر، هتلر، نلقاو هيروشيما، نلقاو واحد باغ اكزومبل دار تيموانياج، يعني يحضر هو انسان عادي وكلش ولكن يحكي في حدث تاريخي او صرالوها معذبوها هكذا، هذا نسميوه هيستوريك. هذا بون كي يكون فالور تاعو يعني في كامل النص نقولوا هيستوريك. ولكن كي يعطي لكم دي فراز نورمال وعطى لكم وقال لكم اسكو ديسكريبسيون فيريتي جينيرال ولا هذه، رايحين تستعملوا هذو. بون رايحين نهضروا دركا على لو بريزون دينونسياسيون. لو بريزون دينونسياسيون هو دو لاكتواليتي، يعني راه في هذا الزمن راهو يعبر على الحاضر، ولا نقولوا له مومونتاني، يعني في هذا سوا تلقاوه كشغل ستيل ديريكت، يعني راهو يهضر ديريكتومون، يقول لك جو مونج مون بلا، يعني ناكل البلا تاعي، يعني درك راهو يقصد درك راهو ياكل في البلا تاعو. ولا نقول لكم مامون بارل او تيليفون، يعني امي راهي لك تهضر في التليفون. ولا نقول لكم لا فواتور باس maintenant، نقدر ندير maintenant، نقدر ندير يعني دركا maintenant. بون راح نشوفوا هنا لو فيتور بروش، راح مع الاخير راح نشرح لكم على البريزون هيستوريك كيفاش راح يكون، يعني راح نشرح لكم واحد الحاجه على البريزون هيستوريك. الوغ استناوني حتى الاخر. عندنا دوكا لو فيتور بروش. لو فيتور بروش هذا هو كيما لو فيرب، نستعملوا لو فيرب الي، نستعملوا دوما، نستعملوا دون كيلكو مينوت، يعني المستقبل القريب. انا كي راح ندير ديك الحاجه في المستقبل القريب، راح نديرها على 5 دقائق ولا راح نديرها على سمانه، ولا المهم ماهيش بعيده. صافي نستعملوا لو فيرب الي، جو في اشتي اون فواتور، دومان جاشيت اون فواتور. عندنا دركا لو باسي ريسون، يعني الماضي القريب، راح نستعملوا فيه لو فيرب فونير. لو فيرب فونير يعني نقول لكم جو فيان دو سورتير، هذا وين خرجت، ولا à l'instant، يعني هذو كلمات يعاونونا باش نلقاو بلي هذا سي ان باسي ريسون. عندنا دوكا لو بريزون برولونجي، ولا الحاضر الممتد ولا الفعل الممتد، نلقاو دوبوي كلكو جور، دوبوي 3 موا، بوندون دي زاني، يعني هذو الكلمات يبينونا بلي هذا الفعل ممتد. راح نولي بك نزيد نشرح لكم شويه على هذا اذا كان راني درت في لا فيديو هذه نوري لكم لا فالور تاع هذا، اذا كان في النص كامل يحكي الاحداث يقول لكم على واش استعملنا لو طون، تقولوا له لو بريزون هيستوريك، يقول لكم علاش، تقولوا بور رياكtualiser لي في باش نعاودوا نحدثوا الاشياء. ولكن اذا عطى لكم دي فراز
راح نديرو هذو لي فالور. راح واش عطالكم راح تشوفوا باغ اكزومبل. هنا نقولوا هنا راح نقول لكم باللي فرحات عباس اي لو كرياتور دو لا بوليتيك الجيريان. يعني هذه حقيقه علميه. سي بور سا نقولوا فيريتي جينيرال. باغ اكزومبل نقول لكم لا غير دو l'Algérie était dévastatrice باغ اكزومبل. هنا صافي ايتي اوريبل. هنا راهي لك الوصف. باغ اكزومبل كي نقول لكم pendant que les Algériens les Français fêtaient la Toussaint, les Algériens lancent la première balle pour la liberté. هنا نقول لكم par exemple les femmes algériennes aidaient l'homme par exemple à faire plusieurs choses. هنا c'est l'habitude. alors هنا تفهمنا يعني ولا نقولوا chaque jour ولا quotidiennement ولا. alors هنا صافي هذا لو بريزون هيستوريك هو فالور جينيرال. ولكن كي يعطي لكم دي فراز كيما هذو نورمال عادي مام هو هيستوريك ولكن عنده هذو لي فالور هذو نورمال. ان شاء الله انا كنت فهمتكم مليح. ولكن انتظرونا مع الاخر راح نديروا لا براتيك باسكو لا تيوري توجور ماهيش كافيه. مش راح تبين لكم باللي راكم فهمتوا الدرس هذا غير ولا درتوا لا براتيك. خليكم ونقول لكم سلام. alors في هذه لا بارتي راح نشوفوا لو فيتور دو لانديكاتيف اي لو كونديسيونيل présent et passé. وراح نشوف نوري لكم الفرق بين لو فيتور دو لانديكاتيف و لو كونديسيونيل باسي باسكو هما ديجا راهم يتشابهوا. بون احنا دائما كيكون عندنا انديكاتيف يعني راهي حاجه سور يعني لاكسيون va se réaliser sûrement. راح نشوفوا لو فيتور هو المستقبل. منين راح نجيبوا لو راديكال تاعو راح نشدوا لو فيرب في الانفينيتيف وراح نزيدوا له لا تيرمينيزون تاع لو فيتور. هذو على لي فيرب لي ساهلين بصح اللي شويه عندهم يشونج دو راديكال هذوك لازم تعرفوهم ونحطهم لكم مع الاخر. دونك هنا الفيتور سامبل عندنا ار ا اي ار ا اس ار ا ار او ان اس ار او زد ار او ان تي. يعني هذه هي لا تيرمينيزون تاعي. هذا سي لو فيتور سامبل يعني اللي الفيرب وحده. ولكن نهار يكون معاه افوار او اتر يولي فيتور كومبوزي ولا الفيتور انتيريور. هنا يكون عندنا افوار و اتر في الفيتور سامبل بلس بارتيسيب باسي. راح دوكا نشوفوا لي فالور تاع هذا لو طون. راح نشوفوا عنده فالور تمبوريل و فالور مودال. يعني عندنا لو فيتور سامبل عنده فالور تمبوريل وعنده فالور مودال. واش هي تمبوريل؟ يعني لا فالور تاع الزمنيه يعني قيمه زمنيه. هي دائما كيما نقولوا حنا واش هي لا فالور يعني علاش استعملنا هذا لو طون. عنده فالور تمبوريل يعني قيمه زمنيه. مثلا عندنا لابيتود وهي يعني كي تكون لا ريبيتيسيون نعاودوا دائما هذيك لاكسيون. كي نديرو شاك جور شاك ماتان ولا نقولك جو في او ترافاي لو ترافاي نروحوا ليه شاك ماتان ولا جيري او ترافاي. الوغ هذا هو لا فالور تاع هذا لو فيتور. نروحوا نشوفوا لا بوستيريوريتي. كي تكون عندنا لا بوستيريوريتي يعني هنا رانا نقصدوا المستقبل. نقصدوا المستقبل. كي نستعملوا دوما جو في جيري على الايروبور يعني راه يقصد لنا باللي غدوه راه رايح يعني باللي مستقبل هذا نقولوا له لا بوستيريوريتي. نستعملوا دوما لو موا بروشان لاني بروشين لور سويفونت لور بروشين. يعني هذه هي نقصدوا بها اليوم الموالي ولا المهم مازال ما صارش يعني المستقبل. عندنا دوكا لا فيريتي جينيرال. لا فيريتي جينيرال يعني معلومات عامه ونقولوا له غنوميك. هنا لا فيريتي جينيرال كي نكونوا نستعملوا فيتور ونمدوا معاه حقائق ولا حقائق عامه ولا نقولوا له لا فيريتي جينيرال. عندنا دركا لا ناراسيون. عندنا لا ناراسيون هي السرد. عندنا لا ناراسيون وهي السرد. كي نكونوا نحكيو في حاجه نحكي قصه ولا نحكي حاجه صرات لي ولا نستعمل لو فيتور سامبل نقولوا له لا فالور تاعو ناراتيف. دوكا نروحوا للهيستوريك. الهيستوريك هنا لورسك اون راكونت دي زيفينمون هيستوريك نقولوا له عنده فالور ستيليستيك. دونك الهيستوريك هذا كي نحكيو احداث تاريخيه ونهضروا على شخصيات تاريخيه وكلش هذا خطر. علاش؟
علاش حنا استعملنا مستقبل في الماضي، اللي هذا نقولوا له لو بريزون لو فيتور هيستوريك. نعاودوا هذو لابيتود لا بوستيريوريتي لا فيريتي جينيرال لا ناراسيون اي ليستوريك. روحوا دوكا فالور مودال كي شغل انا حبيت نقولها لكم، ما لقيتش المعنى، ما لقيتش لا تراديكسيون تاعها، بصح نقدر نقول لكم قيمه تعبيريه كي شغل نعبروا على حاجه. نقدروا نعبروا على لوردر لو كونساي لا بوليتيس لانترديكسيون، هذو كامل نقولوا لها فالور انجونكتيف، يعني كي شغل امر وكونساي وهذيك هذو الحوايج. لوردر هو الامر، الكونساي النصيحه، لا بوليتيس هي ظرافه، لانترديكسيون وهي المنع. هذو في 1 2 3 4 نقول لهم فالور انجونكتيف، يعني كي شغل هكذا نمدوا لوردر وهكذا صافي في نفس لا كاتيجوري. عندنا ثاني اون اوتر فالور هي لا سوبوزيسيون، هي الشرط كي يكون معها سي. راح دوكا نشوفوا لو فيتور انتيريور، هذا يعني ما نستعملوهش بزاف، نقدر نعطي لكم ثمثم لا فالور تاعو. عندنا سوا اون اكسيون فيتور كي سورا باسي افون اون اوتر اكسيون، ولا اون سوبوزيسيون ريلاتيف ا ان في باسي هي ليبوتيز، ولا ان بيلون اون ريتروسبكسيون. نعاودو هادو ثلاثه يعني ما يهموناش بزاف، يقدروا يهموا دي زابرونون يعني اللي يكونوا في الجامعه ولا. دونك اون اكسيون فيتور كي سورا باسي افون اون اوتر اكسيون، اون سوبوزيسيون ريلاتيف ا ان في باسي يعني ليبوتيز، ولا ان بيلون اون ريتروسبكسيون. بون رايحين نشوفوا دركا لو كونديسيونيل، راح نشوفوا في هذه لا بارتي واش هو الفرق بين لو كونديسيونيل، واش هو الفرق بين لو فيتور. بون راح نشوفوا قبل لا فورم تاعو، راح نهزو كيما قلنا لو فيرب كيما راه في الانفينيتيف ونزيدوا له لا تيرمينيزون تاع لامبارفي، ولا راح نهزوه في الفيتور نحيلو تاع الفيتور ونزيد له لا تيرمينيزون تاع لامبارفي. ها ورا كيما راكم تشوفوا لو كونديسيونيل باسي راح نديرو être ou avoir في الكونديسيونيل بلس لو بارتيسيب باسي دو فيرب. بون راح نشوفوا القيمه نتاعو علاش استعملنا هذا لو كونديسيونيل. لو كونديسيونيل كيما تعرفوا هو مهم تري امبورطون سورتو في الباك. دونك لو كونديسيونيل انايا واش هو الفرق بينه وبين لو فيتور. لو فيتور سامبل دو لانديكاتيف، هذا كي نكون انا سور من روحي، باغ اكزومبل انا راني راح نشري اون فواتور، عندي لا سوم، عندي باغ اكزومبل لا فواتور كوت 100 مليون، انا عندي 100 مليون في جيبي. الوغ انا راني متاكده بلي راح نشري هذه لا فواتور، ولكن انا كي نستعمل لو كونديسيونيل هنا مانيش سور من روحي. الوغ ما عنديش دراهم برومييرمون، ما عنديش لا سوم هذيك، ولا مانيش واصله كامل، ولا راني نحلم، ولا ما عندي والو وراني نحلم حابه يكون عندي اون فواتور. هذا هو الفرق. الوغ كي نستعمل لو كونديسيونيل مانيش سور باللي لاكسيون هذيك راح تصرا، ولكن كي نستعمل لانديكاتيف راني تو لي فاكتور فافوريز هذيك لاكسيون، يعني كل العوامل راهي تساعد بزاف ولا راهي تهيئ لهذاك الشيء. بون راح نشوفوا كما قلنا لا فالور هي القيمه. علاش استعملنا هذا لو كونديسيونيل؟ لو كونديسيونيل بريزون كما تعرفوا، ولا لو كونديسيونيل سامبل. ها راه ليكزامبل تاعو كما نقولوا جو شيرشوري، يعني نهز لو فيرب ونزيد له لا تيرمينيزون تاع RAIS. بون واش هو القيمه نتاعو؟ عنده فالور مودال و فالور تمبورال. نبداو بهذه. عند القيمه الزمنيه عندنا ان فيتور دون لو باسي، هو ديجا في المقصود تاعو لو كونديسيونيل سي ان فيتور دون لو باسي، هو مستقبل في الماضي، مستقبل في الماضي. باسكو علاش؟ هو عنده الار هذيك هي اللي تبين باللي مستقبل، ولكن هو في الماضي. وكتاش انا نقدر نديستانغيه، وكتاش كونتاش جو بو ديستانغي كيل ساجي دان فيتور دون لو باسي؟ كي يكون لو فيرب هذا اللي قبلي، لو فيرب اللي قبلي يكون في الباسي، يعني خاطر علاش هو هذا كونديسيونيل وفي لو كونتكست تاعو يعني في الباسي، اذا هو مستقبل في الماضي، سي ان فيتور دون لو باسي. صافي اللي قبله يكون في الباسي، سواء في الباسي كومبوزي ولا في الباسي سامبل ولا في الامبارفي. اذا كان ماهوش في الباسي يولي عنده فالور مودال. هنا اذا كان كما قلنا راح يكون عندنا لو سوي. لو سوي هو التمني، لو دوت هو الشك، ليفونتواليتي ولا لا بوسيبيليتي وهي الاحتمال والامكانيه. عندنا ليبوتيز هي ولا لا سوبوزيسيون الفرضيه والاقتراح. عندنا لوردر اتينوي، نصيحه يعني اوردر يعني
كي شغل واحد تعطيله امر ولكن مخفف، كي تستعمل الكونديسيونيل يولي مخفف. عندنا لا بوليتيس تأدب ولا ما على باليش كيفاه. لانفورماسيون نون كونفيرمي، هنا كي نكونوا ماناش متاكدين من هذيك المعلومه، كي نكونوا باغ اكزومبل دوك نشرح لكم بالحاجه. الوغ هنا ان في ايماجينير، راح نبدا بلو سوي. هنا كي نتمنى حاجه تصرالي، كيما قلت لكم نحب نشري حاجه ولا نحب نتمنى. هنا لو دوت كي نشك في واحد ولا نلقاو هذوك لي زيكسبريس جو دوت كو وهذيك صافي، ولا هنا نقولوا نلقاو جو سوات ولا جو فودغي ولا ودائما كي تحبوا تتاكدوا من هذيك الجمله استعملوا جو لا راكم شاكين في لو دوت استعملوا جو دوت كو هكذا في هذيك لا فراز، ولا سويتي تستعملوا جو سويت كو اذا اعطت لكم نتيجه. اذا هذاك هو لو فيرب اللي راكم تحوسوا عليه. صافي اذا كان حبيتوا تتاكدوا الا كان ان سوي استعملوا لو فيرب سويتي في لا فراز. اذا كان حبيتوا تتاكدوا بلي لو فيرب دوتي استعملوا لو فيرب دوتي في لا فراز. عندنا ليفونتواليتي ولا لا بوسيبيليتي، هي الاحتمال. يعني كي انا باغ اكزومبل نكون في الشتاء اون ايفير ونقول لك بلي بالك غدوه راح يصب الثلج، دوما il va neiger، il neigerait demain. صافي هنايا راني متاكد 90% باللي رايحه تصرى هذيك لاكسيون. بصح يقدر ما يصبش الثلج، مي كاين عوامل بزاف تساعدنا باش كاين احتمال وامكانيه باش يصرى هذاك الشيء. خاطر انا في الشتاء وكان الجو شويه ماهوش مليح، الوغ يقدر هذيك لاكسيون تصرى. بصح لو كان نكون في الصيف ونقول لك il neigerait demain، ما كانش منها، ما كانش احتمال وما كانش امكانيه. الوغ نروحوا لهنا ليبوتيز هي الفرضيه ولا الاقتراح. لا سوبوزيسيون هي الاقتراح والفرضيه هي. هنا نقدروا نلقاو هذا لو كونديسيونيل نستعملوه في هذه الحاله. باغ اكزومبل كي نديروا دي زانكيت ولا نديروا هكذا يعني، ولا باغ اكزومبل في تجربه ولا نديروا نفترضوا اشياء ولا نفترضوا شكون هو القاتل ولا نفترضوا. هنا نقولوا لها ليبوتيز. عندنا لوردر اتينوي ولا هو نقولوا زعما امر مخفف. يسمى واحد نعطيله ان اوردر بصح كي نستعمل لو كونديسيون نفهم بلي راه مخفف، راه عطاه لي على شكل نصيحه. عندنا لا بوليتيس كيف كي نستعمل لو كونديسيونيل يعني انا جو سوي بلو بولي، على باش كي نستعمل الانديكاتيف. عندنا انفورماسيون نون كونفيرمي، هنا توجور تلقاوها في يعني في الاذاعه ولا هكذا في الاخبار، ولا كيمدوا حادث جديد ولا باغ اكزومبل نبداو ولا زلزال ولا كش حاجه نبداو نمدوا في نمدوا في ارقام ماهمش مؤكده. لهذا نقولوا باغ اكزومبل لاكسيدون فوغي كي نقولوا فوغا يعني رانا متاكدين، كي نقولوا فوغي هنا مازال ماناش ما كونفيرميناش. فوغا باغ فوغي 60 فيكتيم ولا صافي هنا ماناش متاكدين. ان في ايماجينير ولا فيكتيف، حاجه ولا حاجه تخيليه ولا خياليه. كي نقول لك انايا عندي جاشيتري اون ميزون او بور دو لا مير، كيش راني نيماجيني بلي انا عندي دار على شط البحر و جو بيشري باغ اكزومبل شاك ماتان. يسمى راني هنا في عالم تخيلي. ولا باغ اكزومبل نلقاوها في لي جو، كي هذوك اللي يهضروا في لي جو يقدروا يستعملوا لو كونديسيونيل. نروحوا دوكا لو كونديسيونيل باسي. الوغ نعاود برك نلخص: سوي، دوت، l'éventualité, l'hypothèse, l'ordre atténué, la politesse, information non confirmée, un fait imaginaire, un futur dans le passé. راح نشوفوا دوكا لو كونديسيونيل باسي. يقدر il peut exprimer le regret الندم، le reproche اللوم. يعني هذو في زوج نقدروا نلقاو معاهم لي فيرب دو موداليتي كيما دوفوار، فالوار، بوفوار. هذو كامله روحوا شوفوهم في لي فيديو تاوعي راني خدمتهم، نقدر حتى نحطهم لكم بالك في الرابط هكذا تشوفوهم وتفهموهم مليح. انا ان شاء الله كنت عاونتكم بزاف في هذه لا فيديو. نخليكم ونقول لكم سلام واستناو حتى الاخر باش تشوفوا التمارين و بور فيريفيي سيرتيفي هذو لي زانفورماسيون، باسكو كي تديو لا تيوري وما ديروش براتيك شغل ما درتو والو. نخليكم ونقول لكم سلام.
Alors dans cette partie on va voir l'imparfait et le passé simple. هادو زوج دائما كيما عرفنا توجور مع بعضهم، نقول لهم لو كوبل امبارفي اي باسي سامبل. مي هاد المره راح نشوفوهم يعني اون ديتاي، كل واحد نشوفوه وحده. بون راح نشوفو حنا لامبارفي كيما قلت لكم بور راكونتي دي في باسي، يعني هذا لازم يعبرنا على اشياء فاتت، يعني احداث فاتت. كيفاش راح نجبدو لو راديكال تاعنا؟ لو راديكال تاعنا راح نكونجيغيو لو فيرب تاعنا افيك نو في البريزون دو لانديكاتيف. راح نحيو لا تيرمينيزون تاع لو بريزون دو لانديكاتيف وراح نركبوا له هذه تاع لامبارفي. بون عندنا لو بروميير جروب، لو دوزيام جروب ما عندناش فيه بروبليم. ها هو راهو جروب 1 اي اس اي تي اي اون اس او زد اي او ان تي كيما جو مونجي. عندنا جروب 2 E2S AS I2S AS I2S AIT I2S IONS I2S IEZ I2S AIENT comme je finissais. مي هنا لا تيرمينيزون ما تتبدلش، ولكن لو راديكال اللي شويه يتبدل. وراح تشوفوا كيما قلت لكم تكونجيغيو برك لو فيرب مع نو ولا فو، راح تلقاو نتيجه مليحه. لي فيرب اللي يبدلوا اللي ما عندهمش يعني ما تطبقش عليهم لا ريغل، انا حنخلي لكم على الاخر لي لا كونجيغيزون خدمتها وتلقاوها وشو طلعوا عليها دائما. دونك عندنا لي فالور، لا فالور تاع لي طون هادو يعني علاش استعملنا هذا لو طون؟ نستعملوا لامبارفي بور لا ديسكريبسيون يعني للوصف. هنا نلقاو توجور يعني نعطي لكم نعاونكم برك تقدروا تلقاو اتر بلس ادجيكتيف. نقول لكم لا جورني ايتي بيل، لا جورني ايتي بيل، ولا بار اكزومبل لا تابل اي اون فير، لا تابل اي انفير. يعني هنا راني وصفت لكم هذاك الشيء. نقدر نلقاو اون اكسيون لونغ يعني فعل طويل ولا ممتد، ولا نسميوها اناشفي برولونجي. هنا اكسيون تجي وحدها، باغ اكزومبل نقول لكم مون بير ترافايي اون فرانس يعني خدم في فرنسا. يعني هنا لاكسيون راهي طويله، خدم 30 سنه ولا ماشي مده قصيره. بون هنا عندنا لابيتود العاده ولا التعود، نلقاو توجور شاك جور شاك سيمين ولا شاك ماتان، ولا نقول لكم انايا جالي ا مون ترافاي. يعني هنايا جالي ا مون ترافاي، لو ترافاي بيان سور كيما تعرفوه نروحوا ليه كوتيديانمون يعني كل يوم. راح نشوفوا دوكا لا سيمولتانيتي وهي التزامن. هنا التزامن لازم يكونوا دو فيرب عندنا في لافراز، الفيرب الاول والفيرب الثاني يمشوا في نفس الزمن اون باراليل. وراح باغ اكزومبل تلقاو دي فوا بيناتهم الوغ كو ولا بوندون كو ولا اون ميم طون. يسمى عندنا دو فيرب ولا دو بريبوزيسيون يفصل بيناتهم، دي فوا يفصل بيناتهم دي فوا ما يفصلش. باغ اكزومبل نقول لكم انايا موا جيكري اي موا جو ديكت et toi tu écris. يعني هنا درنا كشغل اكسيون الاولى انا نملي انت تكتب يعني اون باراليل. راح دوكا نروحو نشوفو لو باسي سامبل. لو باسي سامبل هذا لا فورم تاعو باينه لازم تحفظوها. الوغ الجروب 1 ا اي ا اس ا ام ات ار je mangeais. الجروب 2 اي اس اي اس اي تي ام ات ار je finis كيما je finis. راح نشوفوا جروب 3. جروب 3 كاينين بزاف ولكن انا شديت غير هذا برك، وروحوا في الاخر تلقاو لو طابلو دو كونجوغيزون ولازم يفو لو كونسلتي. يعني دائما كونستامون لازم تروحوا تشوفوا لو طابلو دو كونجوغيزون. عندنا يو اس يو تي اوت اور كيما جو كرو. بون عندنا لا فالور تاعنا يعني علاش استعملنا هذا لو طون. اون امبلوا سو طون بور اكسبريمي اون اكسيون سودان يعني اكسيون فجأة هذه نقدروا نلقاو انديس يعني اشاره كيما سودان توتاكو مي الوغ ان جور. يعني هذو يوضحوا لنا بلي هذا الفعل هذا هو فجأة، هو يجي وحده هذا الفعل هذا، ومع هذو مش برك هذو يقدروا يكونوا واحد اخرين اللي ما تعرفوهمش في يسمى تزيدوا ديكوفريوهم من بعد. عندنا لا سكسيسيفيتي وهي التعاقب، نلقاو بوي انسويت اي يعني هنا نلقاو اكسيون دو اكسيون ولا 3 اكسيون يكونوا متسلسلين مع بعضهم وتابعين لبعضهم. هذه نقولوا لها لا سكسيسيفيتي يعني ماهوش فعل واحد برك ولكن بزاف. انا اكسيون بغاف يعني
incomplète ولا achevé، يعني فعل قصير ولا غير مكتمل. هنا تلقاو الفعل وحده ماهوش ما يكسبريميش الفجأة، ولكن يجي وحده هكذا. باغ اكزومبل مون بير ترافايا اون فرانس. ترافايا يعني خدم برك، يعني خدم مدة قصيرة. انا ان شاء الله كنت عاونتكم بزاف هذه لا فيديو باش تعرفوا لا ديفيرونس entre l'imparfait et le passé simple وتعرفوا لي فالور تاعهم. استناونا مع الاخير باش تشوفوا التطبيق تاع chaque temps. Alors, dans cette partie, on va voir le subjonctif. Le mode subjonctif, on l'emploie lorsqu'on n'est pas sûr de l'action. يعني كي نكونوا ماناش sûr بلي هذه l'action رايحة تصرى. Bon, la forme تاعو ce qui caractérise هذا le temps هو يعني حاجة واحدة وهي le que. يبدا دائما le verbe que je parle, que tu parles، دائما نلقاو هذا le que. Bon, la terminaison تاعنا كيفاش رايحين نديروها؟ رايحين احنا on conjugue le verbe au présent de l'indicatif avec il ou la elle avec s، يعني avec la troisième personne de pluriel. ومن بعد رايحين نحيو هذيك لا terminaison تاع le présent de l'indicatif ورايحين نركبوا فيها لا terminaison تاع le subjonctif. la terminaison تاع le subjonctif هي e es e، ومن بعد eons EZ ENT. يعني كما راكم تلاحظوا هنايا هذه لي تخوا الاولين يشبهوا البريزون، الفو والنو يشبهوا لامبارفي، ومن بعد هذا يشبه لو بريزون. بون راح نشوفوا لي فالور. احنا لا فالور واش هي؟ يعني القيمه. علاش احنا استعملنا هذا لو مود؟ استعملنا هذا لو مود pour exprimer le regret، يعني باش نعبروا على الندم. pour exprimer la condition يعني الشرط. pour exprimer un souhait يعني التمني، ولا le désir يعني كي يكون حابة حاجة. l'ordre يعني الأمر. l'obligation نفرض على واحد الحاجة. la nécessité كي شغل الضرورة. هنا هذو يعني في ثلاثة يقدروا يجوا مع بعضهم في لا ميم كاتيجوري. عندنا لا ديفونس المنع، عندنا ليفونتواليتي هي الاحتمال، عندنا لو دوت هو الشك، لانسيرتيتود هو يعني نفسه مع لو دوت ما كاينه واحد لا نيونس بيناتهم. يعني هذا كي تكون ماكش متاكد، وهنا كي تكون شاك، ماهمش نفس الشيء ولكن يجوا في لا ميم كاتيجوري. الوغ بور كونكلور نقدروا نقولوا بلي هذا لو مود اكسبريم لو سنتيمون، ليموسيون، لونفي، لو سوي، لانسيرتيتود، لو ديزير et ainsi de suite. pour les activités راح نشوفوهم مع الآخر. Alors dans cette partie on va voir deux modes en même temps. يعني هذو les modes هذو عندهم des points en commun. c'est pourquoi je les ai rassemblés dans la même partie. راح نشوفوا le mode impératif et l'infinitif. Bon, on va commencer d'abord par l'impératif. L'impératif on l'emploie pour exprimer un ordre ou une demande ou دائما هذا نستعملوه في l'appel ou l'exhortation ou l'exhortatif plutôt باش نطلبوا حاجة ولا المهم باش نطلبوا حاجة ولا نمدوا un ordre ولا. Bon, راح نشوفوا هنا la forme تاعو. Comme vous voyez يعني la chose qui caractérise l'impératif هو انه يتكونجوغا seulement مع tu مع nous ومع vous، ولكن كاينه une absence de ces pronoms. راح نكونجوغيو مع tu مع nous مع vous، ولكن حنا ماناش رايحين نستعملوهم، يعني ماناش رايحين on va pas les employer. راح نشوفوا قبل لا terminaison تاع premier groupe عندنا e ons ez كيما marche marchant marcher. صافي هنايا ما كانش tu marches، ما كانش nous marchons، ما كانش vous marchez. عندنا دوكا الجروب 2. الجروب 2 فيه es e2s ons e2s z كيما fini finissant finissez. راح نشوفوا دركا لو troisième groupe. لو troisième groupe هنا comme vous voyez يعني il marque un peu la particularité ou parce que كاين بزاف يعني le radical change beaucoup. alors هنا لازم لكم beaucoup de connaissances. vous consultez يعني les livres de conjugaison et comme ça vous allez يعني développer les connaissances تاعكم vis-à-vis de la conjugaison تاع هذا le troisième groupe. bon عندنا لو جروب هذا 3 عندنا اس ons ez يعني هذه غير وحده مي كاين بزاف كيما في faisons faites. bon احنا كيما تعرفوا احنا في العاده les verbes pronominaux et se conjuguent avec deux pronoms, avec le pronom personnel et avec le pronom réfléchi. كيما نقولوا انا je me regarde dans une glace. je
والمو. هذاك جو نقولوا له بيرسونيل، والمو نقولوا له ريفليشي. صح كي يلحق لامبيراتيف يتنحى لو برونون بيرسونيل، ولكن هذا يقعد لو برونون ريفليشي يقعد arrête-toi، arrêtez-vous، arrêtons-nous. راح نعطيكم هذو لي دو فيرب افوار اتر، ما نقولهمش اوكسيليير مادام راهم وحدهم نقولوا لهم فيرب. نهار يكون معاهم بارتيسيباسيون نقولوا اوكسيليير يعني حاجه زايده. دونك افوار اي، ايون، اي، اتر، سوا، سويون، سويي. دونك راح نشوفوا لي فالور تاعهم. علاش استعملنا حنا هذا لامبيراتيف؟ بور اكسبريمي لوردر يعني الامر، لانترديكسيون المنع، la demande الطلب، le conseil النصيحة، و la consigne هي شغل التعليمات تاع التعليمات يعني اللي نطلبوهم ولا اللي نحوسوا عليهم. بون راح نشوف دوكا الانفينيتيف. الانفينيتيف لا فورم تاعو كيما تعرفوا كاين اللي يخلص ب ار، كاين اللي يخلص ب اي ار، كاين اللي يخلص ب ار او، وار، دي ار او و تي ار او. صافي هذا الانفينيتيف يعني كي شغل راهو ليك بروت ماهوش مكونجوغي، راه في الحاله الطبيعيه تاعو. هذا سي تاع مود ثاني. بون عندك كيما ايمي، فينير، فوندر، بوفوار، دير، ريبوندر، ماتر. هذا دائما يورينا الحاله تاع الجروب نتاع لو فيرب. بون راح نشوفوا لي فورم تاعو. عندنا لا فورم برونومينال. برونومينال يعني تلقاو بلي لو فيرب راه في الانفينيتيف ومعاه يمشي اس، هذا سابيرسيفوار. هذا نقولوا له لو فيرب برونومينال يعني ما يجيش وحده هكذا ولكن يجي مع هذا لو برونون ريفليشي. عندنا لا فورم باسيف. هنا كي نديروا لا فورم باسيف لا فورم اكتيف كي نستعملوه في الانفينيتيف نقولوا له في لا فورم باسيف. الانفينيتيف في لا فورم باسيف نقولوا له لا فورم باسيف يعني الانفينيتيف عنده لا فورم باسيف. عندنا لا فورم باسي كي يكون عنده بارتيسيباسي، كي يكون عنده ان بارتيسيباسي نقولوا له لا فورم باسي. هنا عندنا لا فورم نومينال كي نقدروا نجبدوا من الانفينيتيف ان نون داكسيون، هنا هذا نقولوا له لا فورم نومينال. صافي il aime lire، il aime la lecture. عندنا لا فورم نيجاتيف. لا فورم نيجاتيف كي يكون هذا الانفينيتيف يمشي مع نو با. بون هذا الكل ما يهمناش بزاف ولكن تهمنا هذه لا فالور. عندنا لوردر هو الامر، لو كونساي هي نصيحه، ولي ديريكتيف هي التوجيهات. انا ان شاء الله كنت فهمتكم مليح في هذو لي مود وهذو لي طون. انتظرونا من بعد راح تلقاو لا براتيك باسكو لا تيوري توجور ا بوزوان دو لا براتيك. خلوا تبعوا معنا حتى الاخير باش تشوفوا هذو لي فيديو. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alors dans cette partie, on va voir les valeurs générales des temps dans un contexte passé. On va commencer par l'explication de le titre. احنا واش رانا نقصدو؟ رانا نقصدو بلي dans un texte احداث تاعو فاتت نقدروا نلقاو دي طون واش هما لا فالور تاعهم، واش هو القيمه نتاعهم، علاش استعملناهم، فالور جينيرال كامل النص. راح نقولوا علاش استعملنا في هذا النص كامل، علاش استعملنا هذا لو طون، ماشي في هذه لا فراز هذيك تاع لا فراز رانا درناهم كامل، ولكن في نص كامل علاش استعملنا هذا، في نص كامل علاش استعملنا هذا، في نص كامل علاش استعملنا هذا وعلاش استعملنا هذا. راح نمدوا لا فالور جينيرال دو سي طون. وين هما هذو لي تكست هذو اللي رانا نهضروا عليهم؟ انا نقصد في حاجه، نقصد باغ اكزومبل تكست هيستوريك تاع 3 اس ولا تكست ناراتيف اللي يحكي لنا احداث ماضيه بزمن تاع حاضر ولا بزمن تاع، المهم احنا راح نشوفوا بالتدقيق. ولا باغ اكزومبل نستعملوا البريزون في تكست هيستوريك، احنا كيما نعرفوا بلي هذو الاحداث التاريخيه صراو وخلصوا، سو سون دي ايفينمون كي سو سون ديجا ديرولي دون لو باسي، خلاص فاتوا. مي هنا احنا اون فو لي راكونتي افيك ان اوتر بلو ان اوتر طون بلو فري. علاش واش هو لو بوت نتاعنا؟ راح نشوفوا احنا ان باغ ان، راح نشوفوا لو كوبل باسي سامبل اي امبارفي. هنا علاش استعملنا لو باسي سامبل اي لامبارفي؟ راح يسقسينا يقولنا كالي لو طون دومينون دون سو تكست، واش هو الزمن الغالب في هذا النص، ولا يقول لكم quels sont les deux temps employés dans ce texte. تقولوا له l'imparfait et le passé simple. بعد يقول لكم
pourquoi on a employé ce temps. ولا يقول لكم justifier l'emploi de ce temps. ولا يقول لكم quelle est la valeur de ce temps. هذو كامل في ثلاثة عندهم نفس المعنى. راح نقولوا علاش استعملنا هذو الزوج pour raconter et décrire. دائما حنا نستعملوا passé simple باش نحكيو des actions، وهذا ثاني pour décrire l'imparfait pour décrire، يعني باش يوصف، باش نحكيو ونوصفو. بون راح نروحو دوكا لو بريزون دو لانديكاتيف. راح نلقاو دو فالور. راح نلقاو لو بريزون هيستوريك، راح نلقاو بريزون دو ناراسيون. هادو الزوج راح نحكيو بهم احداث ماضيه، يعني دي زيفينمون باسي. علاش يقول لكم علاش استعملنا هذا لو بريزون هيستوريك باسكو يحكينا احداث تاريخيه، وهذا يحكينا قصه ولا يحكينا اي حاجه في الماضي. علاش احنا اللي يقول لكم علاش استعملنا هذو، نقول له بور رياكtualiser لي في، يعني نعاودو نحدثوهم تحديث الاشياء يعني ولا لي زيفينمون. بون اذا كان بار اكزومبل لا ناراسيون كانت دركا يعني بهذا الزمن اللي رانا فيه، راح نلقاو لينونسياسيون ولا رانا شفناهم يعني اون ديتاي لي فراز هذوك. بون راح نشوفوا هنايا لو فيتور سامبل. يقول لك هنايا بار اكزومبل يستعمل فيرب واحد في تكست كامل. يقول لك هذا لو تكست يعني يحكي على بومبو العيد، على الثوره، على هذيك. علاش حنا استعملنا لو فيتور سامبل؟ هو المستقبل يعني سي لو فيتور، ويحكينا على احداث في الماضي. هنا علاه نقولوا له pour faire revivre les faits، باش نعاودوا نحييو هذو الاحداث. بصح كي يكونوا عندنا par exemple présent مع passé simple imparfait، نلقاو par exemple futur مع présent، ولا نلقاو par exemple futur مع par exemple conditionnel، مع نلقاو شغل مخلطه، يعني نلقاو دي طون فاريي. هنا علاه pour séparer les faits، يعني باش نديروا تمييز بين هذا الاحداث. هذا هو لا فيديو تاعنا، ان شاء الله تكونوا فهمتوها بزاف. نخليكم ونقول لكم سلام.